لقد حان وقت التغيير. عام جديد، شخص جديد. لقد حان وقت التغيير. مع بداية سنة جديدة، كل منا يحاول التغيير للأفضل بالطبع. نرغب ببدايات جديدة مشرقة بعد كل ما عشناه ولم نرضى به طيلة سنة فائتة. لقد حان وقت اتخاذ القرارات الصائبة، قرارات جديدة لبدء حياة جديدة بنمط جديد. حان وقت التغيير لأصبح شخصا جديدا. العام الجديد فرصة رائعة لبدء شيء رائع في حياتك، لتحقيق أحلام طالما حلمت بها، وأهداف أردت الوصول إليها، أو حتى الانتهاء من كل ما هو سيء بالنسبة لك. نود اتخاذ بعض الإجراءات، ونحتاج لبعض التنظيم لأجل بداية ناجحة. في هذا الفيديو وضعنا هناك إشارات لمساعدتك على تغيير نمط حياتك القادمة. سوف نلقي الضوء على أهم خطط الحياة الجديدة للعام الجديد، وما يمكن أن تحققه من نجاحات على جميع الأصعدة. إليكم 12 نصيحة استعدادا لعام جديد. أولا، عليك اتخاذ قرارات حاسمة. عدم التنظيم يجعل منك إنسانا لا مباليا. عليك التخطيط جيدا للقرارات التي سوف تقوم بها خلال العام الجديد. أثبتت الدراسات أن 12 من الذين خططوا لقرارات حياتهم بالفعل استطاعوا تحقيقها في الوقت المحدد. مثلا، سوف أقلع عن التدخين أو ما شابه ذلك. يا له من قرار رائع. أو سأتبع حمية غذائية. أريد إنقاص وزني في وقت قريب. هيا ابدأي من الآن. كلما وضعت لنفسك قرارات وخطوات ثابتة، كان هذا مؤشرا رائعا لكسب سلوكيات جديدة. ثانيا، حذاري من اتخاذ قرارات خاطئة. فكر جيدا قبل الشروع في اتخاذ قراراتك للعام الجديد. ليست كل القرارات تستحق التنفيذ. لا تقم باختيار قرار يناسب الآخرين ولا يناسب شخصك. إياك والقرارات الغامضة، فهي تضييع للوقت دون جدوى. واجعل شعارك عام جديد، بداية جديدة. ضع خطة واقعية لتحقيق قراراتك، وتحل بالذكاء ولا تنقاد نحو رغبات الآخرين. أنت من سينفذ، أنت فقط من يختار. وداعا للضوضاء، وركز على القرارات الهادفة. ثالثا، اختر هدفا واقعيا، فلا داعي للخيال. قد ينجرف البعض نحو الأمل في تحقيق أهداف غير واقعية. لماذا تنهك قوتك بلا فائدة؟ كن واضحا منذ البداية، واختر أحلاما واقعية حتى لو لم تكن سهلة المنال. بالطبع سوف تصل في النهاية. رابعا، حدد أولوياتك. بالطبع لديك الكثير من الخطط في انتظار البدء، ولكن ركز في البداية على الأولويات. عليك الآن وضع الخطة.
أحضر ورقة وقلم وقم بترتيب الخطط المستقبلية، ثم اجعل الترتيب تبعا للأهمية. مثلا أنت ترغب في ممارسة الرياضة مع بداية العام الجديد. جميل جدا. ما رأيك في البحث عن عمل جديد أولا؟ واحذر أن تقوم بالكثير من المهام في وقت واحد، فهذا أمر شاق. بالطبع سوف يؤثر سلبا على حماسك. خامسا، حدد الوقت المناسب قبل التخطيط لمهام جديدة. عليك اختيار التوقيت الصحيح. كثير منا يبدأ متأخرا، قد يبدأ في اللحظات الأخيرة. إن تحقيق أي هدف يتطلب خطة شاملة وواضحة منذ اللحظات الأولى. اعط نفسك متسعا من الوقت. اختر الهدف وحدد له وقتا مناسبا، ثم اتخذ قرارات فعلية وانطلق نحو الهدف بلا تردد. سادسا، لا تكن عشوائيا، جهز خطة مفصلة. البدايات الصحيحة لا بد لها أن تكون قوية. لا تترك الأمر هكذا، ضع خطة مفصلة واسعى لتحقيقها. لا تتجاهل التفاصيل واستعد باستراتيجية ناجحة. واجه جميع التحديات واطرح لها الحلول المناسبة. هذه الخطوة مهمة جدا حتى لا تستسلم في نصف الطريق. اكتب هدفك، حدد ملاحظاتك، تذكر العقبات، جهز البدائل، انطلق نحو الهدف. سابعا، الخطوات الصغيرة تؤدي إلى النجاحات الكبيرة. لا تستعجل النجاح. النجاحات الكبيرة تتطلب خطوات متتالية تكمل بعضها البعض. لا تنتظر أن يأتي النجاح جملة واحدة. إن الشروع في الكثير من الأهداف في وقت واحد هو بداية فشل لا محالة. هل نويت ممارسة رياضة الجري يوميا؟ إذن عليك البدء بالمشي أولا حتى تهيئ عضلاتك دون حدوث أي مشكلات صحية. هل ترغبين بجسم رشيق؟ إذن عليك البدء في نظام غذائي صحي قبل الشروع في حمية غذائية شاقة. ثامنا، تعلم من أخطاء الماضي. البداية الحقيقية للنجاح هي عدم تكرار أخطاء الماضي. عليك أن لا تقع في نفس الخطأ مرتين. كن يقظا واعلم أن هذه الأخطاء دافع حقيقي لنجاح قادم. لو كنت تنوي تنفيذ نفس فكرة العام الماضي، عليك تغيير استراتيجية، وبالتأكيد سوف تصل هذا العام إلى ما تريد. فقط ادرس الأمر جيدا وتمسك بالقرارات الصحيحة ودع الآلام الماضي تعبر في سلام. تاسعا، لا تتوقع النتائج بشكل سريع. عندما ترغب في تحقيق هدفك قد يستغرق الأمر وقتا طويلا. ليس من السهل تغيير السلوك في وقت قصير. تدريجيا سوف تحصل على النتيجة المرجوة، ولكن عليك بالصبر والسير نحو أهدافك بخطى ثابتة. تذكر الخطوة الأولى هي الأهم، ولا داعي للقلق. كن مثابرا مهما كلفك الأمر من وقت، فحتما سوف تصل. عاشرا، شارك أهدافك مع الآخرين. من الجميل فكرة العمل في فريق. اختر بعضا من أصدقائك وشاركهم هدفك.
واعملوا سويا بروح الفريق. بالطبع فإن للجماعة تأثير فعال في تحقيق الهدف بشكل أفضل. ما رأيك في بدء مشروعك الجديد مع نخبة من الأصدقاء المقربين؟ أليس هذا شيقا؟ 11. جدد حماسك باستمرار. عادة ما تبدأ الأمور بحماس شديد، ومع الوقت يهدأ ويقل هذا الحماس. كن يقظا، أنت من وضعت الهدف في البداية، فعليك استكمال ما بدأت دون تراخي. لا تعطي فرصة الخيبة الأمل تطرق بابك. هكذا هي الحياة، ليست دائما على ما يرام. لا تجعل من حولك يقتلون حماسك نحو الهدف. لا تستمع لأحد واستمر في المسير. حرر نفسك من قيود الفتور واستلهم أفكارا جديدة تعبر بها في الأوقات الصعبة. 12. تكيف مع الواقع. لا تنتظر واقعا ورديا، إن الأمر ليس كذلك. كن واقعيا وواجه جميع الأمور بشجاعة، ولا تترك العجز يقف عقبة أمام الوصول لهدفك. كن على يقين منذ اللحظة الأولى أن الأمر ليس من السهولة تحقيقه. في الحقيقة كل ما عليك فعله هو التكيف. في النهاية إن الفرق بين النجاح والفشل ما هي إلا خطوات بسيطة. عليك من البداية اختيار الطريق الصحيح واتباع خطة مدروسة والمثابرة نحو تحقيق الهدف دون أي إحباطات. عليك أن تكون مرناً. الرحلة طويلة حقاً، ولكن الهدف يستحق. لا تبخل علينا رفيقي بإعجابك واشتراكك إذا راقك الفيديو. دمتم في رعاية المولى.